فيلم النهارده فيلم اندونيسي وبيحكي قصة ولد وسيم جدا وكل البنات بتجري وراه، لكن هو ما كانش بيحب غير البنت اللي صاحبه بيحبها، وما كانش عارف اذا كانت دي خيانة لصاحبه ولا لا. بيبتدي الفيلم في بيت عيلة المص، والعيلة دي معروفة جدا بجمال كل اللي فيها، وكل الناس بيحبوهم بسبب جمالهم، وهم بيستغلوا جمالهم ده في انهم يعملوا فلوس كتير، لدرجة ان هم بقوا اغنياء جدا من غير ما يشتغلوا. الولد الكبير اسمه اوكيس وبيكون انفلونسر ومشهور جدا، وعنده ملايين متابعين بسبب شكله الحلو. حتى الاولاد بيتابعوه عشان يدوهم نصايح ازاي يبقوا جمال، ويعلموهم ازاي يبهروا البنات اللي معجبين بيهم. وده ابوهم اللي اسمه جاكار، واللي كان معروف قبل ما يتجوز ان كل البنات كانت بتحبه، لدرجة انه ارتبط ب 1200 بنت قبل ما يشوف مراته ويتعرف عليها. حتى مراته وام العيال وسيمة جدا بالرغم من شنب اعدادي اللي عندها. وده ابنهم الصغير بطل الفيلم، واللي يعتبر اوسم واحد فيهم. كل العيلة بيكونوا عارفين انهم جمال وبيعرفوا يستغلوا جمالهم كويس، وواخدين ان كل الناس بيعاملوهم معاملة خاصة. لكن كولين الوحيد اللي بيعاني من الموضوع ده ومش قادر يعيش حياة طبيعية بسبب وسامته، لدرجة انه بيتمنى انه يكون شكله عادي عشان يقدر ينزل من البيت براحته ويعيش كشخص طبيعي، لان بمجرد ما بينزل الشارع كل البنات بيجروا وراه وبيكونوا مبهورين من جماله لدرجة انهم بيغموا عليهم. واي بنت بتفضل بصاله بيجي لها حالة هلع وبتنزف من مناخيرها. وعشان كده كولين بيكون عمره ما اتعامل مع بنت في حياته، ويعتبر ما بينزلش من بيته خالص. حتى المدرسة بتاعته عاملها منازل وما بينزلش المدرسة. وكولين ملوش صحاب خالص ولا بنات ولا ولاد. الصاحب الوحيد ليه هي السمكة بتاعته، لدرجة انه بيلعب معاها بكروت اليوجي بتاعته وبيعتبرها بني ادم وصاحبه الوحيد. بس عيلته بيكونوا قلقانين عليه جدا ونفسهم يعيش حياة طبيعية، فبيقرروا يراقبوه بيحطوا كاميرا عنده في الأوضة وبيحاولوا يساعدوه انه يبقى اجتماعي. واوكيس اخوه بيفضل يوريله في صور بنات على الموبايل على امل انه يعجب بواحدة فيهم وينزل يقابلها. لكن كولين كالعادة بيقول له ان مفيش ولا واحدة فيهم عجبته، وبيقول له ان البنت اللي هو هيعجب بيها لازم تكون مش معجبة بيه اصلا، عشان عايز البنت اللي تكون معاه تكون بتحب شخصيته هو مش بتحب شكله. والعيلة كلها بتفضل تحاول معاه لحد ما بييأسوا، وبيقرروا يعملوا خطة جديدة وبيمثلوا قدامه ان هم عندهم مشاكل مادية، وبيحسسوه بالذنب عشان ينزل المدرسة وما يبقاش في مدرسة منازل. وبعدها بينفذوا الخطة فعلا، وكولين بيقوم بالليل عشان يروح يشرب. بيسمع اهله وهما بيشتكوا من المصاريف، وبيسمعهم وهما بيقولوا ان هما من هنا ورايح مش هياكلوا غير بيض مقلي عشان يقدروا يوفروا مصاريف دراسة كولين. وساعتها كولين بيحس بالذنب فعلا، وبيحس ان هو عامل لهم مشاكل وانه اناني. وتاني يوم بيقول لهم اخيرا ان هو خلاص هينزل المدرسة. وساعتها العيلة كلها بيفرحوا جدا وبيحسوا ان هما نجحوا في الخطة. بس كولين بيفاجئهم وبيقول لهم ان المدرسة اللي هينزلها لازم تكون ولاد بس، وبيتضايقوا جدا لانهم كان نفسهم ان هو يعرف واحدة، لكن بيقولوا احسن من ما فيش وبيوافقوا، وانهم يشجعوه انه ينزل من البيت. وبعد فترة كولين بينزل اول يوم ليه في المدرسة، واوكيس اخوه بيوصله. بس بمجرد ما بيوصل ما بيرضاش يقلع الخوذة بتاعة الموتوسيكل، وبيقرر انه يقضي بيها اليوم كله عشان ما حدش يشوف وسامته. لكن الخوذة دي بتلفت الانتظار اكتر لكل الطلاب، واول ما بيدخل الفصل كل الطلاب بيكونوا باصينه، وبيرجع للديسك الاخير وبيقعد قدام اكتر طالب متنمر في الفصل وعامل عصابة في المدرسة واسمه سيدي. واول ما المدرسة بتدخل الفصل هي كمان بتستغرب شكله وبتقول له يقلع الخوذة، وكولين بيكون رافض في الاول. بس لما بتصمم كولين بيسمع الكلام وبيقلع الخوذة، وبمجرد ما بيقلعها بتشوف جماله وبيغمى عليها وبتنزف من مناخيرها، وبيجي لها حالة عصبية والاسعاف بتيجي تاخدها. والطلاب بتاعة المدرسة كلهم بيروحوا للمدير وبيعرفوا اللي حصل، وبيقولوا له ان الاسعاف جت خدت الميس بتاعتهم بسبب جمال الطالب الجديد. وساعتها كولين بيكون مش عارف يعمل ايه وبيطلع يجري عشان يروح البيت. بس هو بيجري عشان يروح الولد المتنمر وشلته بيكعبلوه وبياخدوه على مخزن المدرسة اللي هما دايما بيتجمعوا فيه، وبيخلوه يقلع الخوذة وبيعرفوه على نفسهم. وبيقولوا له ان شلتهم دي اسمها تيجا تاك، وانها مكونة من 3 افراد، وزعيم الجانج دي اللي هو سيدي ويكون ابن مدير المدرسة. وبيعملوا عليه نمرة اكنهم مافيا، وبيقولوا له ان هما مش عايزين يأذوه لكن عايزينه يساعدهم في مهمة انسانية. والمهمة دي عبارة عن انه هو يطلب من بنت معينة ان هي تحضر مع سيدي حفلة التخرج، لان سيدي بقاله 3 سنين في اخر سنة في المدرسة، لانه حالف انه مش هيتخرج غير لما البنت دي تحضر معاه حفلة التخرج. والبنت دي اسمها اماندا وتبقى اجمل واحدة في مدرسة البنات. واماندا عمرها ما بصت لسيدي وما بتحبش تخرج غير مع ولاد حلوين، وبيكونوا عايزين كولين يقنعها ان هي تحضر معاه حفلة التخرج. وبيخلوا ولد طيب اسمه كيبو يساعده في المهمة دي، ولان كيبو بيخاف من الشلة المتنمرة دي وانهم بيضربوه فبيوافق ان هو يساعد كولين عشان يخلص. لكن كولين بعدها بيقرر ياخد كيبو ويروح يشتكوا للمدير، وبيقولوا له عن كل حاجة ابنه بيعملها. وبالرغم من ان كيبو بيكون عارف اللي هيحصل بس بيسمع كلام كولين. وساعتها المدير فعلا بيكون متضايق من تصرفات ابنه وانه مش عايز يتخرج لحد دلوقتي، بس بيكون عارف ان جمال كولين ممكن يساعده انه يخلي اماندا تخرج مع ابنه. وبيتعصب عليهم جدا وبيقول له نفذ كلام سيدي. وساعتها كولين وكيبو بيقرروا ان هما ينفذوا المهمة دي عشان يخلصوا. وساعتها كولين بيلاحظ ان كيبو اول واحد يعامله حلو في المدرسة دي، وانه بيتعامل معاه على اساس شخصيته مش على اساس جماله. وبيكون مبسوط جدا انه بقى عنده صاحب بالرغم
بالرغم من كل المشاكل اللي عنده دي. وتاني يوم كيبو وكولين بيروحوا مدرسة البنات، واول ما بيدخلوا المدرسة كل البنات في المدرسة بيتجمعوا وبيكونوا متضايقين ان في ولاد دخلت المدرسة وبيزعقوا لهم وبيكونوا عايزين يخرجوا لان ما ينفعش ولاد تدخل المدرسة بتاعة البنات. لكن لما بيشوفوا كولين وهو لابس خوذة بيكونوا عايزين يشوفوا شكله، والمدرسة كلها في نفس الوقت بيطلبوا منه انه يقلع الخوذة، وبيقلع الخوذة فعلا وبيوريهم شكله. وبنات المدرسة كلها في نفس الوقت بيروحوا فيها، وبيحصل حالة همجية في المدرسة كلها. وفي خلال ساعة واحدة بس قنوات التلفزيون كلها كانت بتتكلم عن الموضوع ده. وبيجيبوا البنات بعد ما دخلوا في حالة هستيرية وعاملين يصوتوا، وبيجي لهم حالة غريبة وبيفضلوا يتنططوا من مكانهم. وكولين بيتشارك اوسم واحد في المدينة، وان مفيش اي بنت بتشوفه وبتستحمل جماله. واول ما اماندا بتسمع الاخبار دي بتكون معجبة بكولين جدا، وبتحس ان هو جميل زيها وانهم لايقين على بعض، وبتفضل تفكر ازاي تبهره. وفجأة المدينة كلها ما بقتش تتكلم غير على كولين، وفي بنات كتير قوي اتجمعت قدام بيته وما بقوش يمشوا. وساعتها عيلته بيستغلوا الموقف ده وبيعملوا فلوس مقابل ان هم يدخلوا البيت ويدخلوا اوضته. وساعتها كولين كان مروح ولاحظ اللي بيحصل، فاستخبى في شارع جنب بيته، وبيشوف عيلته في التلفزيون وهم بيستغلوا الموقف وبياخدوا فلوس، وبيزعل من عيلته جدا. ولما بيتصلوا بيه بيبين لهم ان هو زعلان وما بيرضاش يرجع البيت، وبيحزن جدا لما بيعرف ان البنات اللي دخلوا اوضته موتوا السمكه بتاعته. وكولين بيطلع فوق سطح بيته وبيستخبى من كل اللي بيطاردوه. وفجاه في بنت بتظهر وراه وكانت بتساله اذا كان هينط ولا هو بيعمل ايه هنا. وكولين بيكون مستغرب جدا ان هي بتتكلم معاه عادي ومش ملهوفه عليه، وما كانش فارق معاها خالص وسابته ومشي. ودي بتكون اول بنت تعمل قدامه كده، وساعتها بيعجب بيها جدا وبيحس ان هو بيحبها. وبعد فتره بيتصل بكيبو وبياخدوا بيته، وكيبو وجدته بيرحبوا بكولين جدا وبيقولوا له يقعد في البيت زي ما هو عايز. وبيقعد مع كيبو في اوضته وبيشوف كارتين من الكروت النادره اللي هو بيحبها، وبيكون مبهور بالكارتين جدا. وبيكتشف ان هما الاتنين في حاجات كتيره قوي مشتركه بينهم، واهم حاجه في الحاجات دي اللعب بكروت اليوجي. وتاني يوم بيروحوا مدرسه البنات عشان يدوروا على البنت اللي كولين شافها وكان معجب بيها. وهناك بيشوفوا اماندا وبيدوا لها الملف اللي سيدي بعته لها. وساعتها اماندا بتتماسك وبتعمل نفسها مش مهتمه بجمال كولين، بس اول ما بيمشي بتنهار ومناخيرها بتنزف من جماله. واخيرا كولين بيشوف البنت اللي هو معجب بيها وهو نازل من على السلم، لكن كل البنات بتتجمع عليه وما بيعرفش يوصل لها وما عرفش يفلت منهم ويروح لها. وكيبو وكولين بقوا اصحاب جدا وقضوا فتره كبيره قوي مع بعض لحد ما بقوا اصدقاء مقربين جدا وزي الاخوات. بعدها كيبو بياخد كولين معاه عشان يلعبوا كوره في النادي ويعرفوا على البنت اللي هو معجب بيها. وبعد الماتش بيعرفهم على بعض وبيقول له ان اسمها ريري. وساعتها كولين بياخد باله ان دي البنت اللي هو معجب بيها اصلا، اللي شافها على سطح البيت وكانت بتشتغل في مكان قريب منهم. وبيتصدم ان البنت اللي هو معجب بيها هي نفس البنت اللي صاحبه معجب بيها. وكولين بيلاحظ ان صاحبه وريري قريبين جدا من بعض. وساعتها كولين بيغير جدا لدرجه انه ما بينامش طول الليل، وبيكون اول مره يحس الاحساس ده. وساعتها بيفتكر اوكيس اخوه، لان كل الولاد بيروحوا له عشان يدوله نصايح، واللي كل الولاد بيروحوا له عشان يساعدهم يوصلوا للبنات اللي معجب بيهم. وبيكلمه وبيتفق معاه ان هو هيقابله تاني يوم. واول ما بيتقابلوا تاني يوم اوكيس بيعيط من الفرح وما بيكونش مصدق ان اخوه اخيرا جاله، وبيقول له ان هو فضل مستني اللحظه دي من زمان انه ينصحه فيها. وساعتها كولين بيسامح عيلته بعد اللي هم عملوه معاه، لان لولا اللي هم عملوه ده ما كانش زمانه اتعرف على ريري. وبيروحوا هما الاتنين يجيبوا طلبات البيت مع بعض، واخوه بيقول له على نقط مهمه المفروض يعملها عشان يبهر بيها ريري ويوصل لها. وفعلا كولين بيسمع كل الكلام اللي اخوه بيقوله وبينفذه، بس برضه ما بيكونش حاسس انه وصل لريري ومش قادر يوصل لنفس جمال علاقتها بكيبو. بس كولين كان مصمم انه يوصل لها. بعدها اماندا بتروح لمدرسه الولاد وبتدي لكولين دعوه عيد ميلادها، وبتدي له كمان موبايل هديه. وبعدها كيبو وكولين وريري بيروحوا كافيه، وبيحصل موقف فريري وكولين بيغنوا مع بعض. وساعتها كولين بيكون فرحان جدا انه بيغني معاها، لكن ريري بتكون مركزه مع كيبو وبيفهم ان ريري مش معجبه بيه ومعجبه بكيبو. وساعتها بيكون ميت من الغيره. وبمجرد ما كيبو بيسيبهم لوحدهم ثانيه كولين بيقرر يسالها اذا كانت معجبه بكيبو ولا لا. وريري كانت بتتوه في الاول، بس لما كولين بيكذب عليها وبيقول لها ان كيبو بيحب اماندا بيبان على وشها ان هي غيرانه وبيبان ان هي بتحبه. ولما بيروحوا كولين بيقرر يعمل خطه عشان يوصل لريري. بيتصل باماندا وبيطلب منها طلب، واماندا بتوافق حتى قبل ما تعرف ايه الطلب. وتاني يوم بيروحوا كلهم عيد ميلاد اماندا، واول ما كيبو وكولين بيوصلوا اماندا بتسلم عليه وبيبان عليها ان هي مهتمه بكيبو اكتر من كولين. وهنا بنفهم كولين طلب منها ايه امبارح، وبتاخد كيبو من ايده عشان تتكلم معاه في مكان لوحدهم. وساعتها ريري بتوصل وبتشوف اماندا وهي بتقرب من كيبو. وساعتها ريري بتزعل جدا وبتطلع تجري، وكولين بيستغل الفرصه وبيروح يعترف لها انه بيحبها. لكن ريري ما بيكونش
بتبانش عليها ان هي مبسوطه خالص، وبتقول له ان هي عمرها ما شافته غير مجرد صديق، وبيفهم ان حتى بعد الخطه اللي هو عملها دي ما وصلش لحاجه برضه. وفي الوقت ده شله المتنمرين بيشوفوا اماندا وهي واقفه مع كيبو، فبيقرروا يخطفوا كيبو ويضربوه بعد الحفله. وساعتها كولين بيشوفهم وهم بيضربوه بس بيخاف يتدخل لا يتضرب معاه، وبعدها بياخد كيبو على بيت جدته عشان يعالجوه. ولما بيشوفه وهو بيصوت من كتر الوجع كولين بيزعل من نفسه جدا وبيعرف انه غلطان. وتاني يوم كيبو بيدي كولين كارت نادر من اللي معاه، واللي كولين كان من زمان بيدور على الكارت ده. وساعتها كولين بيحس بالذنب جدا لان كيبو بيحبه وما عملش معاه حاجه غلط قبل كده، فبيعترف بكل حاجه وحشه عملها مع كيبو. وساعتها كيبو بيتصدم من خيانه صاحبه ليه، وبيقول له ان لو كان يعرف ان هو معجب بريري من الاول كان هيسيبها له. وساعتها كولين بيزعل من نفسه اكتر، وكيبو بيقرر يطرد صاحبه. وساعتها كولين بيمشي على طول لانه عارف انه غلطان. وبعد شهر غياب عن بيته بيرجع، واهله بيكونوا مبسوطين جدا انه اخيرا رجع، لكن كولين بيكون زعلان جدا وبيحبس نفسه في اوضته وما بيرضاش يتكلم مع اي حد من عيلته، وبيكون حاسس ان صاحبه وحشه جدا وعايز يصلح علاقتهم تاني. بس حتى لما كانوا بيشوفوا بعض في المدرسه بعدها ما كانوش بيسلموا على بعض. وساعتها مامة كولين بتكون قلقانه عليه جدا، وبتروح تقعد معاه وبتديله السمكه بتاعته وبتقول له ان هي ما ماتتش، وان هم لحقوها في اخر لحظه في اليوم ده، وانه لو حابب يرجع يدرس من البيت تاني هم ما عندهمش مانع. وكولين بيلاقي ان عيلته بتحبه عكس ما هو كان فاكر، وان هم عايزينه مبسوط اهم حاجه، وان اهله دايما بيكون عندهم استعداد ان هم يعملوا اي حاجه عشان يكون مبسوط. وكولين بيتاثر بكلامها جدا وبيستوعب ان عنده ناس بتحبه، وساعتها بيقرر انه يصلح الوضع بينه وبين كيبو. وتاني يوم بيروح لريري وبيحكي لها كل حاجه حصلت، وبعدها بيروح لكيبو كمان يعتذر له عن اللي حصل. وكيبو في الاول بيكون رافض يصالحه، بس لما بيساله عن ريري بيبتدي يقول له هو بيحبه قد ايه. وكولين بيوريله ان كل ده ريري معاهم في المكالمه على الموبايل وسمعت كل الكلام اللي قاله، وبكده بيقدر يصلح علاقتهم ببعض وبيرجعوا صحاب تاني. وبعدها بفتره بيروحوا كلهم يحضروا حفله التخرج مع بعض، وكيبو بيكون معاه ريري وكولين بيكون معاه اماندا. وسيدي بيكون غيران جدا لانه ما قدرش يوصل لاماندا زي كل سنه، وبيكون عايز ينتقم من كولين باي طريقه. وكولين واماندا بيتوجوا كملك وملكه جمال الحفله، وهم في نص الحفله بيسمع بنت بتقول عليه ان هو مش وسيم للدرجه دي. وساعتها كولين بيحبها وبنعرف ان في علاقه جديده، والفيلم بيخلص. لو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتكتب كومنت باسم الفيلم الجاي.